اهلا وسهلا فيكم حبايب القلب، مرحبا فيكم بفيديو جديد. فيديو اليوم احلى من فيديو امبارحة. اليوم عنا علي مرسال. علوش يسعد دينك على هالاغاني اللي بتنزلها يا زلمة، انت بس جاي تحرق لنا اعصابنا. okay حبايب القلب، ما تنسوا تحطوا like، تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس. يلا خلينا نبلش. طيب حبايب قلبي، بنبلش بأغنية علي مرسال. أغنية علي مرسال فهي ما بعرف يا قال انت ايش صار معك، سحبت على يوتيوب، ما ادري ليش سحبت والله. اسطورة اليوتيوب سحبت سحبة طويلة، قناة المليون مشترك سحبها وراح الى قناة ثانية. مجرب المايك. okay يلا خلينا نبلش بالأغنية. okay علوش يسعد دينك. لعنة الله تنزل عليك ابليس ساكن جوا، لعنة الله تنزل عليك ابليس ساكن جوا عينيك، وعينيك سن سكاكين بصدري الله يكسر ايديك، سن سكاكين بصدري الله يكسر ايديك. لو بعرف انت بتتسلى بفتح لك جوا قلبي بلها، بس علقني وتروح. لو بعرف بدك تتسلى بفتح لك جوا قلبي مرها. سعد دينك، كلمات قوية بس ما بعرف علي شو صاير معه بهالفترة، سحب شي 3 سنين عن يوتيوب، سنتين. ناطر شوف جديدة حب العملة كيف ناطر شوف جديدة حب العملة كيف حيفيدك، كيف بعتي حبنا بإيدك واشتريت الشهرة، كيف بعتي حبنا بإيدك واشتريت الشهرة. مين بيقصد؟ راح ترجع لي ندمان تعضوض اصابيعك تقفل، رح ترجع لي ندمان وتعضوض اصابيعك. طيب مين مين مين؟ انسوا نايسة كفي شكل بيبان مثل تصافحني بايدك، بس ايدي وتشلي تقسى ايدك وتشد، ايدي رح تقسى على ايدك وتشد. اوه يا علي شو صاير معك يا علي؟ ايش بعك خيو؟ ايش في؟ طلع بعيوني ويلا عد دوق من الوجع اليوم. لعنة الله تنزل عليك من ايديك، سن سكاكين الصدر الله يكسر ايديك. بعرف بدك تتسلى بفتح لك جوا قلبي ملها. روح انت تورجيني القمر تعديلك وانا اورجيك النجوم، نجوم السما لا السما لا حتشوف نجوم الظهر، نجوم الظهر نفس الوعد. لو الوعد. كسرتني بالبعد حكسرك سعدين يا زلمة. هالبني ادم شو اغاني بيعمل، شو اغاني بيعمل. لعنة الله تنزل عليك كل شي صار فيك من ايديك، بس سكاكين بصدري الله يكسر. ما بعرف. هاي كورال بالنسبة لي هو أنا. okay حبيب القلب، الأغنية بتاخذ معي مليون من 10، 20,000 من 10. يسعد دينك على هالأغنية نار. علي مرسال، الله أعلم شو عم بيصير معك يا غالي، بس إن شاء الله بترجع بقوة. هدول حساباتي جماعة الخير، ورابط قناة مرسالو الجديدة بصندوق الوصف، الكل يروح يشترك فيها. ورح احط لكم رابط الأغنية، بتكتب لهم جيش محمد الأسطورة، مش طرف محمد الأسطورة. ما تنسوا تحطوا like، تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس. يلا تشاو. Thank you.